تكفل الله تعالى برزق عباده من كرمه وفضله، فلماذا أنت قلق تحمل الهموم المالية؟ والعمر كتبه الله لكل عبد، فهذا 50 عاما وذاك 70 وآخر 92 بحكمته. وخلال هذه الرحلة ليس علينا هم الأرزاق، فهو الذي وهبنا العمر، تكفل برزقنا بفضله وكرمه. قال المفتي أحمد يار خان رحمه الله تعالى قولا بديعا: إن الله تعالى تكفل برزق عباده ومع ذلك يقلقون بشأنه، بينما لم يضمن لهم المغفرة ومع ذلك لا يكترثون بها. هذه نكتة دقيقة وعظيمة، فمن هذا المنطلق ينبغي أن يرسخ في أذهاننا بأن الله تعالى هو المعطي والرازق وهو خير الرازقين، ونؤمن بذلك يقينا، فجميع العطايا منه. يأتي البعض إلى الشيخ قائلين: أغلق علينا باب الرزق، فأجيبهم: اذهبوا إلى المقبرة، فهؤلاء هم من أغلق عليهم باب الرزق، وأما أنت تمشي على قدميك، تناولت فطورك، ثم تزعم أن رزقك قد توقف. كيف؟ لو لم يكن رزقك مستمرا كيف تعيش؟ وهذا كله بفضل الله ومنه. تذكر أن الله لا يزال يعطيك، أما السعي للثراء والغنى فهذا شأن آخر، وأحلام الثروة ليست دائما محمودة. وإن لم يكن المرء غنيا لكنه يحتاج إلى التسهيلات. تسهيلات لا تكتمل. طيب، إذا كان يملك دراجة يتمنى دراجة نارية، ومن لديه دراجة نارية يتمنى سيارة، ومن يمتلك سيارة يطمح إلى موديل معين من شركة معينة. هكذا تتزايد المتطلبات، فلنشكر الله تعالى على ما أعطانا ولنتحلى بالصبر. لاحظوا قدر توكل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقناعته. كان يأكل مرة في اليوم ولم يكن يدخر شيئا ليوم آخر، بأن الله الذي أعطاني الرزق اليوم سيعطيني غدا.